السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مستا كيتشن. على بالي بلي طولت عليكم الغيبة. راني وجدت لكم هاد الايامات في دي فيديو قلت نحطهم ضربة واحدة. اليوم جبت لكم هذا مادلين خفيف ظريف. هذا في الحق بتي مادلين، يعني صغير بزاف بارابور المادلين اللي مداري نديروه كبير. بغيت نشارك معكم هذه الوصفة لانه خفيفة وديروها في وقت قياسي. نحتاج هنا 2 حبات بيض، كاس قل 4 تاع سكر، وكاس قل 4 تاع زيت، مبشور ليمون، وخماره برك غادي ندير منها مغرفه صغيره برك، باسكو كيما شفتوا الماطلين تاعنا صغير ماشي كبير. كسروا 2 حبات تاع البيض، نزيدوا عليهم السكر. الا كنتو تبغوا الحلاوه ناقصه تقدروا ديروا نص كاس بزاف. نخلطوا مليح البيض مع السكر حتى البيض تاعنا يولينا ابيض كيما راكم تشوفوا. من بعد نروحوا نزيدوا عليهم مبشور الليمون، يعطينا غوش شباب للمادلين تاعنا. بعد نروحو نزيدو معاهم الزيت بعد ما نخلطو الليم تاعنا باش يدخلنا كامل في العجينه تاعنا. هادو الميني كاب كيكس يجو شابين بزاف، سورتو من صغار يبانو هكاك شغل حاجه كيوت وكاع. نزيدو لهم الزيت كيما شفتو. تقدروا تزيدوا هنايا الحليب بعد ما الا كان عندكم، تقدروا تزيدوا نص كاس تاني تجيكم خفيفه. انا ما كانش عندي متوفر، نتوما تقدروا تزيدوا. بعد نزيد عليهم كاس تاع فرينه. هذا الكاس يرفد حوالي قريب 200 مليلتر هكا، 170 هكا، ماشي بزاف. من بعد نزيدوا عليهم مغرفه تاع الخميره. انا كنت زدتها مع الفرينه وغربلتهم كاع في رحبه. بعد نخلطوهم بالباتر. هذاك الكاس تاع فرينه جاني سوا سوا. العجينه تاعي ما كانش ثقيله وماشي خفيفه، يعني بيناتهم. وانايا نسيت باش ندير مايزينا. نتوما ديروها من ديروا الفرينه، انا درتها مع التالي تفكرتها، بورطون كنت حادثه حدايا ونسيتها معليش. درتها مع التالي بعد خلطوهم مليح. نتوما الخليط هذا راه يبانكم ثقيل بزاف، بصح هو لا، هذا هو القوام تاعه. بعد ما نخلطوا العجينه تاعنا كما كنشوفوا مليح بالسباتول، راح نديروها في لي كيسات تاعنا. راح نديرو مغرفه كبيره هكا تاع ماكله، ما تكتروش بزاف كيما شفتوا. هادو المادلين اللي درتهم انايا صغار بزاف، يعني ما راهمش كبار. من بعد غادي تشوفوا لي كيسات شحال هما صغار، يعني ديروا غير مغرفه ما تزيدوش. عمروها للنص برك هذا ماك، باش ما من تدخل الكوشه ما تسيح لكمش، يعني مشي تنتفخ كاع وتسيح. كيما راكم تشوفوا هادو هما اللي مول تحصلت عليهم. هادو هما اللي خدمت بهم لي كيسات، جايين صغار كيما هكا بارابور هادو. شوفوا كيفاه كبار. نتوما تقدروا ديروا الكبار عادي، انا بغيت نغير خاش دائما ندير بالكبار كبار. قلت نسيي ندير بهادو صغار جاوني شابين. شو هكا حاجه هكا شغل حاجه لطيفه وكاع. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الوصفه. شوف كيفاه جا اللون تاعه ذهبي، وجاتنا خفيفه ما شاء الله. نتمنى تجربوا هذه الوصفه، يعني كما شفتوا راهي وصفه جد سهله. نقص معكم حبه تشوفوا القوام تاعها كيفاه يجي داير. هذا هو القوام تاعها كيفاه يجي خفيف من الداخل. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم تعليق، وتلقى في فيديو جديد، والسلام عليكم.